السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خياتي البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. كما راكم تشوفوا la vidéo تاع اليوم راح نخدم معكم motif، يعني motif شباب شباب اللي هي يعني ورده راح يعني نديكورو بها يعني جلابات ولا يعني روبات simples، يعني وين نحطوها حتخرج موديل شباب، يعني motif هايل كما راكم تشوفوا هكذا. يعني الورده هذه motif هايل وخدمتها سهلة، يعني تطلع بكل سهولة كما راكم تشوفوا. كما قلت لكم موديل شباب بزاف. وعندي كما راكم تشوفوا عندي العقاش هذا اللي راح نديكورو به الوردات، وعندي الخيط هذا coton perlé يعني نوعية الحرير على الحرير، وعندي الكروشي رقم 2.0 اللي نخدم به، يعني الخيط هذا coton perlé هذا كما قلت لكم يعني ماهوش خشين بزاف، ونوعية الحرير يعني نوعيته على الحرير. وقبل ما نبداو نقول لكم صلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كما راكم تشوفوا هنا دوك نبداو يعني في الوردات، نبداو بالورده هي الاولى. يعني كما قلت لكم الوردات هذو خدمتهم ساهله، تطلع يعني في 5 دقائق وانتوما طلعتوها، يعني وين نحطوها surtout في الجلابات راح تخرج لكم موديل شباب شباب. هنا كما راكم تشوفوا هنا خدمت العين الاولى ونزير هكذا. هنا عندي 9 عيون في السلسلة، عندي هنا 3 4 5 6 7 8 9. نعاود نغلق هنا هكذا. هنا دوك ندخل بالغرزه هذه، غرزه حشو، يعني ندخلوا بها نخدموا من الغرزه هذه 20 غرزه حتى نغلقوا الدائرة هذه تاع السلسلة. عندي هنا 2 3 4، كما قلت لكم نخدموا 20 من الغرزه هذه، من غرزه حشو حتى نغلقها هكذا. كما راكم تشوفوا كما قلت لكم خدمنا يعني 20 من الغرزه هذه، غرزه حشو، وغلقنا يعني كامل يعني السلسلة اللي كنا غلقناها الاولى بالغرزه هذه. هنا نغلق هكذا، نغلقوا هكذا، ندير هنا 3 عيون في السلسلة. الاول خيط ديما 2 خطرات على الكروشي، نعاود ندخل لهنا هكذا ونخدموا الاعمدة يعني في الوريقات تاع الغرزه. عندي 5 اعمدة من الغرزه هذه، هنا عندنا 3، عندي هنا 4، يعني 4 بالسلسلة، عندي 5 هكذا. دوك هنا نخرجهم كامل من عين واحدة هكذا، ونغلق هكذا نزير مليح. هنا ندير سلسلة، عندي هنا 1 2 3 4 5. نعاود نولي هنا، يعني نولي فوق الورقة، يعني هنا نخدمو في ال motif تاع الورده. نزيد 5 عيون في السلسلة، 2 3 4 5. نعاود نولي نزيدو 5 عيون في السلسلة، عندي 2 3 4 5. نعاود نولي نفس المكان ديما ونغلق السلسلة باش نخرجو ال motif هذا هكذا. هنا ندير 2 عيون في السلسلة، نلوي ديما الخيط 2 خطات على الكروشي، نعاود ندخل لهنا هكذا. كما قلت لكم عندنا 5 اعمدة في الغرزه هذه، يعني في الورقة تاع الورده. عندي 3 4 5 هكذا. وهنا نخرجهم كامل من عين واحدة هكذا، نزيرو مليح ونعملو السلسلة. عندي هنا 2 3 4 5. نعاود نولي هنا فوق الورقة، يعني فوق الورقة تاع الورده، ونعملو ال motif اللي جينا يعني في الورده. 2 3 4 5، 5 عيون في السلسلة. نعاود نولي نفس المكان هكذا، نزيدو 5 عيون في السلسلة. عندي هنا 3 4 5، نعاود عفوا عندي هنا 5، نعاود نولي نفس المكان ونغلق هكذا. هنا ديما زوج عيون في السلسلة، ديما نعاود نخدم نفس الخدمة. كما قلت لكم عندنا 5 اعمدة في الورقة، ونديروا ال motif هذا فوق الورقة ونزيدو زوج عيون في السلسلة ونكملوا. عندنا 6 وريقات يعني هنا في الدائرة هذه. دوكا هنا نخدم في الوريقات ونرجع لكم. هكذا كما راكم تشوفوا هنا خدمت في الوريقات، بقات لي يعني الورقة التالية نكمل نخدمها معكم باش تفهموني مليح. هنا عندي زوج اعمدة كما قلت لكم، يعني نخرجوا عين وحده من بعد كي نكملوا كي نكملوا 5 اعمدة نخرجوا كامل من عين وحده. هكذا كما راكم تشوفوا هنا عندي 4، هنا نديروا 5 اعمدة في الورقة تاع الورده، هنا نخرجوهم كامل من عين وحده هكذا. هنا نزير ونعمل سلسلة، عندي 2 3 4 5، نعاود نولي هنا فوق الورقة وندير ال motif تاع الورقة. عندي هنا 2 3 4 5، نعاود نولي يعني ديما في نفس المكان وندير يعني ال motif تاع الوردة. 2 3 4 5، نعاود نولي هنا ونغلق ديما هكذا. هنا عندي 2 عيون في السلسلة ونغلق هنا يعني في الورقة هذه، الورقة التالية نغلق هكذا. كما قلت لكم يعني الوردة هذه سهلة سهلة، يعني في 5 دقائق وانتم خدمتوا يعني ال col تاع الجبة. هكذا نزيرو هكذا كما كنتو تشوفوا هكذا، يعني الورده خرجت لنا motif شباب. هنا نقلبوها هكذا، يعني نقلبوها على الجهة اللي كانت يعني للداخل هكذا باش تبان لنا، يعني تبان الورده gonflée، تبان الورده يعني motif شباب هكذا. وهنا نحطوا العقاشه هكذا كما كنتو تشوفوا. هنا نخيطوها، يعني تكونوا ركبتوا الخيط في البرا وتخيطوها، يعني تخيطوها للداخل كما راني يعني مخيطه هذو هكذا. هنا راني رايحة نخيط يعني ال motif هذا راح نخيطو على جبه، يعني القماش يكون على الكحل هكذا كما راكم تشوفوا. هنا راني راح نخيط يعني كما قلت لكم الوردات هذو على الجبة، ويعني و les manches راح نبرجهم كامل بالخيط هذا، نبرجوهم بالسلسلة والعقاش، يعني راح تخرج لنا الجبة موديل شباب هذا كما راكم تشوفوا. دوك هنا واش نوري يعني واش رايحين نديرو، راح نوري لكم كيفاش نلصقوا الوردات، يعني ال col اللي راح نحطوه على ال col تاع الجبة هكذا كما راكم تشوفوا. هنا لصقت يعني جبت الوردات اللي كنت خدمتهم كامل. عندي هنا يعني شحال من ورده، عندي 1 2 3 4 5 6 7 8، عندي 9، يعني بهذه 9 كما راكم تشوفوا. كما قلت لكم هنا لصقت الوردات. هنا ديما تجيبوا الورده الاولى تحطوها هنا، يعني نحطوا الورده الاولى هي في الوسط، من بعد نحكموا الورده الثانية مع اختها، تقلبوا لهنا يعني تقلبوا الورده مع اختها وتحكموا يعني بالكروشي ولا بالبرا والخيط، يعني تكملوا الجهة هذه من بعد تعاودوا تلصقوا الجهة هذه. دوك انا هنا لصقتهم كامل. دوك هنا نوريكم كيفاش تلصقوا الورده هذه هكذا. نخلو ديما كما قلت لكم وريقه في الوسط، نحكموا زوج وريقات هكذا ونبداو نخيطوهم هكذا. ديما نحكموا بالكروشي مليح، نزيرو مليح، يعني نحكموا ال motif مع ال motif الورده الثانية ونبداو نحكموا بالكروشي. هنا حكمت هنا ال motif مع خو هنا، ونزيد ال motif هذا هكذا، ونزيد زوج عيون بيناتهم، ونزيد نحكم ال motif هذا هكذا كما كنتو تشوفوا. هنا نحي الخيط هكذا، ونزيد نحكم هذا هكذا، نحكم هذا هنا، يعني حكمت كيف كيف كيما راني نلصق. يعني هنا نخيط الوردات هذو، خيطت هذو كيف كيف. يعني هنا اختصرت الخدمة باش الفيديو ما يجينيش طويل، باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. هنا كما راكم تشوفوا هنا ديما نجبد هكذا ونزيد نعاود نعقد، نزيد نعاود خطره. عندنا ديما زوج عيون، نعاود نولي هنا نحكم ديما ال motif كيف كيف، نزيد زوج عيون وندخل لهنا. يعني ساهله ساهله الخدمة، يعني الخدمة هذه ساهله. هكذا نحي هنا الخيط هكذا. donc هنا نحي الخيط هذا، هكذا هكذا كما كنت تشوفوا كيفاش تجينا الورده. كما قلت لكم هنا عندنا 9 وردات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هكذا كما كنتو تشوفوا ال motif هذا يعني خرج موديل الشباب. ها يعني ساهل ساهل، نحطوه على الرقبة هكذا ونجوزو الخياطة، يعني على الجبة ولا واش، يعني واش عندكم. نخيطو هنا ونزيدو نخيطو هنا، يعني motif ساهل ساهل هكذا. وهنا نروحو لصحاب المشاريع، نقول لكم يعني الا خدمتو ال col هكذا وحدو تحسبوه يعني 60,000 لل col، يعني 60,000 لو كنتو تخدموه وحدو، ولا كنتو خدمتو يعني بالجبه مع les manches يعني تبرجوهم تخدموهم حتى 120 يعني مع اليدين. هذه هي، يعني ان شاء الله يكون عجبكم الموديل هذا، ونقول لكم ما تنسونيش بالاشتراك في القناة وعملوا j'aime للفيديو باش يوصلكم كل ما هو جديد، ونقول لكم في امان الله.